بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. نعم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. الله أكبر ما شاء الله. وذكرى للعابدين. الله أكبر. الله يزيدك، الله يبارك فيك. وإسماعيل. الله أكبر. سلام الله عليك. نعم. منه. وإدريس. الله اجعلنا منهم. وذا الكفل. نعم. كل من الصابرين. الله. كل من الصابرين. نعم. اللهم اجعلنا منهم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. الله شاء الله عليك يا أيوب. نعم يا أيوب. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا. نعم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. سبحان الله. سبحانك. نعم. سبحانك. اي والله. سبحانك. اي والله. سبحانك. نعم.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك الله سبحانك الله الله سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له وذنون إذ ذهب مغاضبا وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك الله سبحانك الله سبحانك الله سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين الله الله فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين الله يبارك فيك. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا الله الله يا أيوب ما شاء الله. رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين نعم فاستجبنا له فاستجبنا له الله وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه الله أكبر ما شاء الله عليك. الله إنهم كانوا يسارعون
في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا